السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. النهاردة بقى يوم مش عادي بجد. عملت حتة فراخ مشوية بتتبيلة حلوة جدا جدا، هتعتمدوها على طول وعلى طول هتعملوها ومش هتغيروها ان شاء الله. يلا بينا نشوف الطريقة والمقادير. يلا بينا. معايا هنا فلفل الوان، اي لون بقى متوفر عندك. انا شويته زي ما انا شويته مرتين معاكم قبل كده، ونضفته ورحت حطاه في الكبة، عليه بصلتين كبار وقرون فلفل حامي اختياري وطماطم وفلفل رومي اخضر. حطيت كل ده في الكبة او تحطيهم في الخلاط وتضربيهم، بس انا كنت عايزة يبقى فيهم حتت ماسكة كده نفسها. وعندي حوالي 5 فصوص ثوم ونص معلقة كبيرة من المستردة. عندي هنا دبس الرمان معلقة كبيرة وعسل نحل معلقة كبيرة. عسل نحل ودبس الرمان كل واحد معلقة كبيرة. نص كوباية هنا ليمون ونص كوباية خل. تمام. عندي هنا البهارات ايه؟ ملح، بابريكا، فلفل اسود، بهارات فراخ وتوم وبصل باودر. واهم حاجة في وصفتنا النهاردة هو الريحان. تحفة يا جماعة، تحفة بجد. خدتهم كلهم وضربتهم في الكبة عندي. طلعوا كده مش مضروبين قوي، يعني اديتهم حوالي ضربتين 3 كده بس. انا عايزة يبقى في حتت من البصل والفلفل والحاجات دي كلها. عندي فرختين هنا كيلو وربع او كيلو. كل ما تبقى صغيرة بتبقى احلى كده واطعم وبتستوي بسرعة. جبتهم ونضفتهم كويس جدا وشلت السلسلة بتاعت الظهر دي يا جماعة، بتخلي زفارة في الفراخ غير طبيعية، انا بحب اشيلها دايما. ونغستها كده بفتحات عشان التتبيلة تخش فيها وتتبل كده وتبقى حلوة. طبعا هنسيبها في التتبيلة من 3 ل4 ساعات او من بالليل زي ما انت بتحبي، بس اقل حاجة 3-4 ساعات كده. انا خلصنا غسلها كلها. بصوا قلبها ابيض ازاي ومنضفاها بالليمون بصوا احلى حاجة تغسلوا بيها الفراخ ومبقاش ليها اي ريحة من الزفارة خالص. اول حاجة تشيلوا سلسلة الظهر بتاعتها دي وتنضفوها كويس. تاني حاجة ليمون والطحينة. جربوا اغسلوها بالطحينة يا جماعة، والله العظيم ما بتخلي لها اي ريحة زفارة خالص، بجد حاجة عالمية. وبرضو الكبدة الاسكندراني والكبدة اللي بنعملها لو جبتوها ونقعتوها في معلقة طحينة كده وليمون، صدقوني والله مش هتشوفوا فيها اي ريحة زفارة خالص، صدقوني يعني. كده انا خلصت، حطيت التتبيلة والفراخ وغطستها كده في بعضياتها. سبتها بقى ايه حوالي 5 ساعات على وقت الفطار، وبعد كده هوريكم عملت فيها ايه. هنا عندي الحبة اللي فاضلين من التتبيلة، خدتها نعمتها قوي، خليتها زي الصوص كده. خدت منها حبة وهحط عليها معلقتين بما يعادل معلقتين او 3 معالق على حسب الكمية اللي عندك مايونيز. تمام، مايونيز بجد صوص تحفة جدا للفراخ وتغيير وطعمه حلو. طبعا الحاجات اللي احنا حطينا دي كلها مخليه طعم التتبيله تحفه. حطيت بقى عليها المايونيز بقى طعمه حلو قوي بجد. جربوها مش هتندموا. شايفه انا ايه اللي معذبني ان انا احط بالمعلقه الصغيره، يعني مش فاهمه بصراحه، بس يلا مش مشكله، كنت عايزه الحق اخلص قبل ما الميه تقطع. كده هقلبها شويه كده وادمجهم مع بعض حلو قوي كده، واسيبها بقى في التلاجة. اغطيها واسيبها في التلاجة لغايه ميعاد الفطار. دي هقول لكم هنعمل بيها ايه. كده انا خلاص صحيت، فاضل على الفطار ساعتين يا دوبك الحق اشوي الفراخ خلاص ارتاحت وخدت زي يعني خدت ودت في التتبيله زي ما هي عايزه. هنا عندي الشوايه بتاعتي الكهرباء، ممكن تشوي في الفرن او تشوي على الشوايه الفحم، اي حاجه، اي طريقه شوي انت معتمداها او متعوده عليها. جبت الشوايه عندي، حطيت فيها ميه، حطيت فيها قشر الليمون اللي انا استعملته، وحطيت فيها روزميري بقى وايه واي حاجه منكهه كده تبقى في الميه.
طبعا نخلي بالنا اللي عنده شوايه كهرباء زي دي، خلي بالنا ان الميه كل ما تقل من تحت الفراخ نزودها عشان الفراخ بتاعتنا ما تنشفش وما تتحرقش وتطلع معايا كده جوسي وحلوه. حطيت الفراخ كده بالمنظر اللي انتوا شايفينه على الشوايه وسبتها بقى براحتها تاخد وتدي بقى بشكل ودي. انا بحب الفراخ المشويه من غير الجلد، فانا سبتها بالجلد عشان لو الجلد اتحرق بقى او خد او يعمل اي حاجه يحميلي الطبقه اللي تحتيه دي. يعني انا كده كده هرميه مش عايزه منه اي حاجه، و هيبقى يعني يحتفظ ان هي تبقى مشويه في نفس الوقت طريه وحلوه معاكي كده. يا دوبك هي خدت حوالي نص ساعه تمام، ما تاخرتش بصراحه. طول ما الفراخ متبله كويس وقاعده تتبلها كويس لحمها بيطرى. وانا جايباها كمان صغيره، كل ما تبقى صغيره كل ما تتبكيش. بصوا كمان يعني لسه بقلبها اهو، شايفين ازاي دايبه في المشبك بتاع الاكل، تحفه. قطعت بقى هنا حلقات بصل، قلت نشويها كده جنب الفراخ تبقى طعمها حلو جدا، بس للاسف كان عندي البصل كله صغير فعمل زي ما انتم شايفين كده، بس برضو كلناه يعني ما عتقناهوش. ودي حبه الصوص اللي كانوا فاضلين هبتدي احط كده اغمس بيهم الفراخ على الشوايه عشان تفضل معايا طريه ويبقى الطعم قوي كده والتتبيله حلوه فيها كل حاجه شاربه منها. حطيت برضو على البصل اللي عندي خلى طعمه حلو جدا. سامعين كده؟ خلاص تمام. الفراخ بتاعتنا ابتدت تستوي تماما من الجنب، من الناحيه دي والناحيه دي. يعني هي مساله وقت بس لغايه لما اغرف الاطباق. انا عندي هنا عملتها على حاجتين، في ناس تاكلها كده وناس تاكلها كده. عملت رز بسمتي وحطيته ورصيت عليه الفرخه بالمنظر اللي انتوا شايفينه ده، بجد حاجه كده روعه الروعه. تمام. هنا بقى غرفتها، عملت بطاطس محمره كانت طعمها تحفه جدا زي ما انتم شايفين. غرفتها في طبق وحطيت عليها شرايح بصل كده دعكتها بالسماق وحطيتها برضو بتدي طعم حلو جدا، وليمون. بجد كانت خرافه. طبعا السلطه والصوص اللي احنا عاملينه، بجد يا جماعه نفسي تجربوها يعني وتدوقوا الطعم اللي احنا يعني بص دايبين كده فيه. بجد كان طعمه تحفه جدا جدا جدا. ودي طبعا من الاكلات اللي الواحد بياكلها بيبقى مبسوط جدا. اتمنى تجربوا وصفتي والطريقه اللي انا بشوي بيها الفراخ، بجد طعمها حلو جدا جدا جدا. هتبسطكم وتبقى هتعتمدوها بجد، وتبقى هي دي اللي هتعملوا بيها على طول. خفيفه وجميله والريحان مديها طعم حلو جدا جدا. ودبس الرمان طبعا مخليها دايبه كده وجميله. يلا يا امارات، اللي عجب الفيديو واللي عجبته الوصفه يعمل لايك وشير وسبسكرايب للقناه، واللي ما عجبوش الفيديو يبقى دعوه حلوه من قلبكم. كل سنه وانتم طيبين ورمضان كريم، ونستنى فيديو جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.